السلام عليكم. مواصلة للفيديو الأخير على الإكسبوزي، كيفاش الطالب يخدم الإكسبوزي تاعو ولي كريتير تاع الإكسبوزي وكيفاش يديبوزي الإكسبوزي تاعو. كما تعرف بلي بدينا نحكم من الأول بلي لونسينيمون ديستونس، الدراسة على بعد، هي من أهم الأشياء الإيجابية اللي ممكن صراحة إذا كان اعتبرنا أشياء إيجابية في فترة كورونا. أي طالب وبيا يختار أولا أصدقاء 3 4 مع 4 طلبة. Chaque groupe est composé de 4 étudiants et les 4 ils doivent travailler ensemble pour qu'ils puissent faire un projet de 5 pages, ne dépasse pas les 5 pages. Et ensuite chaque groupe des étudiants il doit choisir يخير un sujet يخدم عليه. La liste des sujets des exposés du modèle de écoulement polyphasique هما كالآتي. Enfin, notion de la pression capillaire en équilibre biphasique dans un milieu poreux, notion de la perméabilité relative en présence de deux fluides dans un milieu poreux, notion de drainage et de l'imbibition entre deux fluides non miscibles dans un milieu poreux, notion de théorème de déplacement frontal, la théorie de Bakken-Leverett, et notion du phénomène des doublés capillaires, effet de Germain. Alors, chaque groupe يخيروا كما حكيت في الفيديو اللي فات ان سوجي، وشاك سوجي ما يقدرش يتعاود اكثر من 3 مرات. 3 جروب، غير 3 جروب اللي يقدروا يخدموا سوجي واحد. 4 جروب مستحيل يتيفالي، الور ما يقدرش نيفالي 4 جروب اللي خير سوجي ديجا مخير 3 خطوات قبله. كيفاش نقدر نعرف اسكو الطلبه كيفاش نقدر نهزوا الطلبه اللي يخدموا؟ سي بازون سير لا دات دي بوزيسيون تاع البروجي تاعهم في البلاتفورم موديل. ستادير اذا كان الجروب اول حط السوجي تاعهم باغ اكزومبل خيروا السوجي هذا، حطوا البروجي تاعهم اليوم، عطاو لصحابهم خدموا باغ اكزومبل بروجي اخر، ولا صحابهم واحدين اخرين خدموا بروجي اخر ميم ديفيرون عليهم دو ميم تاع نفس السوجي، يزيدوا يحطوه لو لوندومان واخرين يحطوا ان جور ابري. ستادير سي بون الكاتريام اللي حط يسرا با ايفاليي. داكور. بقات نقطة برك لي سبميشن ستاتوس. هنا كيفاش تصرا سبميسيون. الوغ هنا لي جروب ديفولت جروب كل 4 طلبة يخيروا بعضهم. اتنت نمبر ديستنت معناتها كل طالب كل جروب عندهم محاولتين يحطوا، معناتها يحطوا السي جي تاعهم رابور تاعهم في البلاتفورم. سبميشن ستيت nothing so has been submitted for this assignment. Grading state gradation كيفاش gradis c'est-à-dire l'évaluation راح تعاود ترجع نعطي لي نوت نتاع البروجي داخلين في لا نوت تاع تيدي. لا دات وقتاش اخر دات نقبل فيها لي بروجي هو 20 سبتمبر 2012. تايم ريمينينغ ستادير بقات 10 ايام و5 سوايع باش تخدموا البروجي تاعكم. الوغ شاك جروب الا كان كمل البروجي نتاعو يجي ليسباس هذا، يجي يدخل لهنايا الاكسبوز وكليكي اد سبميشن. اون فوا يكليكي اد سبميشن يدخل ليسباس هذا، يلقى نفس المعلومات هنايا ويلقى ان اسباس كيما شفناه قبل في التيدي. الوغ يقدر اي طالب يدير تيليشارجمون تاع البروجي تاعو ولا كيسيرمو في الميكرو تاعو، يشوازي الفيشي يشويزي كاع لي تيب تاع لي فيشي مقبولين. وانا ننصح الطلبه يكونفيرتو لي بروجي تاعهم اون بي دي اف، ومن بعد يخيروا الرام سيفي البروجي تاعو ويديروا اوبن يتيليشارجا هنايا، ومن بعد يتحط هنايا يتيليشارجا هنايا ونشوازي نخيروا باغ اكزومبل الفيشي هذا تاعنا. اون فوا يدخل نديرو ابلود لو نون كيفاش شاك جروب يسمي البروجي تاعهم، يعطيه ان نو هنايا باغ اكزومبل نوسيون دو بيرميابيليتي رولاتيف وات ايفر، ومن بعد يحط يدير ابلودين تيليشارجمون. الوغ يتيليشارجا الفيشي تاعهم هنايا. هذه طريقة. والطريقة الثانية كيما شفنا من قبل، يقدر الطالب يجليسي مباشرة الفيشي تاعو يدير دراج
دروب هير، يعاود يجي اوتوماتيكمون هنايا. هذا زوج طرق كيفاش يقدر يطلب. ومن بعد ما يحط اي طلب يحط الاخر المعلومات تاعو، يدير سيف تشينجز. كي يدير سيف تشينجز تجي لهنايا باللي طالب هنايا ما حطيناش باغ نحطو الفيشي هنايا، نديرو المحاولة نحطو الفيشي هنايا سي بون. بعد نديرو سيف تشينجز، موراها تجيك معطيات باللي الفايل سبميشن تاعك راك حطيت لا دات دو سبميسيون بالتاريخ بالساعة بالوقت بالدقيقة بالثانية. من بعد سبميشن كوموند اف الجروب مكون من 4 طلبة، الاسم كل جروب يحط اسماء الطلبة نتاعو في الكوموند هنا. مثلا الجروب سيبوزو بلي جروب متكون من étudiant 1 étudiant 2 étudiant 3 étudiant 4. معناتها كل طلبة يقدروا يكبروا هنايا باش يقدروا يشوفوا اسماتهم، يحطوا لو نون برينون تاعهم هنايا، نون اي برينون تاع كل طلبة. فاهمين؟ في الكومونت هنايا يحطوا اساميهم الطلبة، يحطوا الاسامي نتاعهم. ومن بعد يدير ايديت سبميشن اذا كان كاين، وبين ريموف سبميشن لانه عنده محاولة ثانية اذا كان الطلبة عاودوا غيروا في الرابور تاعهم وكذا، يدير ريموف سبميشن confirm are you sure do you want to remove your submission. فايد إذا كان باش يعاود البروجي تاعو يدير ياس، سينو يدير كانسل. هذه هي الطريقة كيفاش الطالب يعاود يدير سبميسيون نتاع نتاع الاكسبوزي نتاعو. نظن بلي راهم الشرح مفصل، ان شاء الله راكم استفدتوا من هذا الفيديو. هذا بقاو لي دو بارتي. سبميت الدايت هنا تجيكم بالاخضر بلي سي بون راكم درتو سبميشن. سبميت الدايت 9 سبتمبر 2020. طالب اذا تحط اوتوماتيكمون راح يجيني الفيشي نتاعو، راح نيفالييه وراح نعطيه فيدباك، نعطيه لا نوت نتاعو في الكونت الموديل تاعو، ومن في لا نوت تاع تيدي بليطار. اي طالب عنده سؤال يقدر يحطو يبوزيه لهنايا. بقاو لي دارنيير سيكسيون هي لي سيكسيون دي ترافو براتيك، سون دي سيكسيون سامبل. هما لا بارتي خدمتهم الاستاذه المساعده معايا بزين، هما سون دي فيشي بي دي اف يقدر اي طالب يطلع عليهم ويشوف بروفوار ينيدي على ليكيب اللي ديجا اللي دارهم واللي كان ممكن راح يديرهم وما دارهمش، بروفوار ينيدي عليهم. وانا مشكوره الاستاذه المساعده بزين على العمل تاعها. اذا هذا هو الفيديو تاعنا، ان شاء الله راكم استفدتوا، وتلاقاو ان شاء الله في جامعه في ظروف احسن ان شاء الله. السلام عليكم.